اشهر طبق كشري في مصر كشري السني، خبرة 80 سنة في طبق كشري، وعلشان تروح له لازم تقطع بون من الساعة 5 الفجر. كشري السني فاتح من 1930، يعني 90 سنة تقريبا، وده غير شعب عشاق كشري السني اللي بتستناه كل يوم بالطوابير لاخر الشارع علشان يشوفوا المنظر الجميل ده. وده كل ليه الضجة اللي عاملها دي؟ لان كشري السني بيتقدم بطريقة بيتي عظيمة، بيقدمهولك في طبق صيني ومعلقة ستانلس، ويحط لك شوية المكرونة السرية بتاعته مع شوية الرز والعدس، وده غير ان عنده اطباق تيكاوي واكياس صغيره. مش بقولك بتاع زمان، وبتاع زمان يكسب. وعايزك تخش على شطه الطماطم، بس بلاش بقلبك. وهو اول ما نخترع شطه الطماطم والورد اللي انتوا شايفينه، الكيس ب 10 جنيه والطبق ب 20 جنيه. انا اسمي منصور ابو بلال، بقالي 10 سنين شغال هنا، وبقالي في المهنه ديت 40 سنه، وان شاء الله الحاج هو الحاج اللي نشر المحل. يعني ما شاء الله، يعني الرجاله حابه كشري السني اصلا. اه يا باشا الحمد لله، طالما شويه كشري ايه رايك في كشري السني؟ 100 100. عايز اقول لك ان والله عامل شويه اجواء ملكيه جوه الطبق بتاعه، وعايزك تعمل حسابك في كماله، لان طبق الكشري من كتر حلاوته هتطلب تاني. وعن الطعم المصري الاصيل لطبق الكشري اللي اول مره جربه، والاحلى على الاحلى مع اخويا حماده الراوي. السلام عليكم. انت بقالك قد ايه بقى بتاكل من عند كشري السني؟ هنا بقالي 20 سنه. بقالك 20 سنه؟ ما زهقتش من الكشري خالص؟ عمري ازهق منه. وهي دي الكماله بتاعتك؟ لا ده لسه اول طلب. ده لسه اول طلب كمان؟ وريني كده الاول طلب. حبيبي اهو. اتفضل معانا بقى. الله يخليك، انا لسه سابقك، يعني انا لسه سابقك. بس ايه رايك في الشطه بتاعته؟ الشطه بقى مش هزار. حقيقه حبيبي، السلام عليكم. وعايز اقول لكم برضو ان ده الفرع الوحيد الاساسي بتاعهم، وما لهمش اي فروع تانية، وبالنسبه لي مش هتبقى ولا اول ولا اخر مره هبقى عنده. افتكر اني دايما من عشاق دعم الناس البسيطه، وهو موجود في ميدان الجيزه عند ناصيه كشري هند.